السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. ان شاء الله تكونوا عيتوا كامل بخير، وان شاء الله ينعاد عليكم هذا العيد بالصحة والهنا، عقوبة كل عام ان شاء الله. اليوم جبت لكم فطائر خفيفة ظريفة تحضروها في وقت قياسي. نبداو هنا بسم الله. عندي نص كاس تاع كريمة سائرة لا كريم فريش، نص كاس ماء دافي. لا كريم فريش تقدروا تعوضوها بالياغورت، يعني نفس العبار غادي نديه في كامل المكونات. عندي تاني نص كاس تاع الزيت، نص كاس تاع حليب دافي تاني، وعندي مغرفة كبيرة تاع سكر، مغرفة صغيرة تاع خميرة الخبز، مغرفة صغيرة تاع خميرة الحلويات. خلطهم كامل مع بعض حتى يتجانسوا كامل هذوك المكونات. هاد العجينة تجي خفيفة بزاف وسريعة في التحضير، يعني ما تشتكمش اليد كامل. كما راكم تشوفوا خلطوهم مليح. من بعد نبداو نزيدو في الفرينة. هنا بالنسبه للفرينه ما نعطيكش نعطيكم عبار تاعها نيشان، يعني على حسب الفرينه اللي عندكم. بعد نزيدو هنايا شويه تاع الملح، مغرفه صغيره. خلطوهم هكا مليح كما راكم تشوفوا، حتى نبداو نزيدو الفرينه كما قلت لكم، حتى تحصلوا على عجينه متماسكه وتكون شويه برك تتلاصق. هنا نعجنوها حتى دقيقه ولا زوج باش نتاكدوا بلي العجينه تاعنا راهي طريه. شكلوها كورة، من بعد خلوها تريح. انا كنت وجدت الحشو تاعي من قبل، خليته يبرد. نتوما الحشو يبقى لكم اختياري، وهذا الحشو يعني كما راكم تشوفوا هنا العجينه تاعي راهي طريه. قلت لكم خلوها تختمر لمده نصف ساعه، غطوها. انا صراحه ما خليتهاش بزاف تخمر، لانه ما كانش عندي بزاف الوقت، خليتها تريح غير شويه وخدمت بها. كما تشوفوا هنا العجينه تاعنا راهي طريه، وما تجيش تغبلكم في الخدمه، تجي طريه بزاف يعني تشكلوها بكل سهولة. هنا العجينة تاعنا راح نقسموها إلى 8 قطع عفوا. الحشو كما قلت لكم يبقى لكم اختياري كما العادة. وهذا الحشو مداري نخدم فيه في المواصفات السابقة اللي تكونوا شفتوها من قبل. درت الدجاج طيبته نص صدر تاع دجاج، خلط معاه تاني شوية تاع الطون، ودرت فروماج رابي. هذا مكان نتوما ديروا اللي تبغوا. هنا نشكلوا العجينات تاعنا على شكل كريات، حاولوا ديروهم نفس القياس باش ما يخرجلكمش وحده كبيره على وحده. من بعد تاني كنخلوهم يريحوا. كما راكم تشوفوا هنا العجينه تاعنا ما درنا لها لا فرينه لا والو، يعني راهي مريحه غايه، وتكون يعني الملمس تاعها رطب، ما تتلصقش في اليد. وكي تكملوا كما قلت لكم غطوا العجينه تاعكم باش ما تنشف لكمش. بعد نبداو هنا نشكلوا في العجينه تاعنا. راح نحلوها على شكل مستطيل. حاولوا تحلوها شويه رقيقه، باش من بعد غادي تزيد لكم تختمر شويه. كما راكم تلاحظوا نحلوها مستطيل هكا ولا مربع يكون شويه كبير باش نطيقوا كي نعمروا الحشو تاعنا. الفطائر يجوا شابين بزاف وخفاف وما يدوش كامل الوقت، وطيقوا يعني تحضروهم كما قلت لكم في الصيف. هذا ما يليق، هذا ما يسلكنا. هنايا عندي هذه مش عارفه كيسموها، يحلوا بها العجين كشغل. تولي عندكم العجين كشغل كيما الشهده، تحلوها وتزيدوا هكا تحلوا العجين بيديكم، تولي لكم هكا كشغل كالخليه في الوسط. هنا كيما قلت لكم عندي الدجاج وخلط معه برك شويه برك تاع الزيتون كان عندي مقطع، وتانيك زوج علب تاع الطون تاع الزيت. نديروهم في الوسط كيما راكم تلاحظوا. ندير لهم عليهم فروماج رابي. من بعد راح نلصق العجينه تاعي بشويه تاع الماء، يعني ندهنها في الجوانب بالماء باش العجينه تاعي تلصق لي، يعني نطيق نبلعها. الماء جد ضروري في هذه المرحله، يعني كون ما ديروش الماء ما راحش يلصق لكم العجين. بلوا عليها هكا في الوسط باش نضمنوا العجينه تاعنا ما تخرجناش.
نبداو نلوو في العجينه تاعنا كيما راكم تلاحظوا بهذا الشكل. من بعد نبلعوا عليها كامل. هنا سيو تفتحوا العجينه تاعكم باش الشكل تاع هذيك الخليه يبان، باش كي طيب الشكل تاعها يجي باين وشباب. من بعد نزيدو نغلقوا عليها مليح من التحت باش ما ينحلناش العجينه تاعنا والحشو تاعنا ما يخرجش. نزيد معكم حبه باش الطريقه تكون واضحه، يعني هي طريقه جد سهله كما شفتوا، يعني نكرر نفس العمليه. هذا الفطائر يجو يوالموا الصيف بالبزاف، يعني واحد ما يسيبش يطيب ويكون عنده هكا شويه تاع حشو هكا يستغله ويديره في الفطائر هكا تاع مقله ولا تشوف الفرن يجو شابين بزاف وخفاف. كما شفتوا الوصفه كانت جد سهله وما دتناش الوقت، ومكونات تاعها تانيك بسيطه. كما قلت لكم تقدروا تعوضوا لا كريم فريش بالياغورت طبيعي، يعني هذاك اللي يجي بلا سكر لا والو يجي صامت، ولا تقدروا تانيك تعوضوها بكاس تاع البن. انا ما بغيتش ندير البن لانه ديجاني دايره الحليب، سمع على هذيك قررت ندير لا كريم فريش. ونفس القياس كما قلت لكم، يعني نفس العبار اللي تدوه في لا كريم فريش تدوه في باقي المكونات. كما شفتوا هنا حليت العجينه مليح باش الشكل تاعها يبان. هذا الشكل تاعها يجي شباب بزاف، تبان كالخليه تاع النحل هكا. كما قلت لكم نلصقوها مليح في الجناب بالماء باش الحشوه تاعنا ما تخرجناش. من بعد هنا نجي نلووها مليح ونحاولوا كيفاش نخبو هذاك الحشو تاعنا ونلووها كاع. نزيدو نغلقوا مليح ونسقموا الشكل تاعها باش كي طيب لنا شكل شباب. بعد ما نكمل الحبه تاعي راح نحطهم في الصينيه مرشوشه بشويه تاع فرينه، ولا تقدروا ديروا ورق الطهي يكون احسن. كما تشوفوا هنا الشكل تاعها شباب بزاف. من بعد نروحوا نطلوها تبغوا بصفر تاع البيض، انا درتها ببيضه كامله نطلوها كامل كما راكم تلاحظوا. تقدروا تزيدوا دجاج من الفوق ولا سانوج، ولا تقدروا تخلوها كما راهي. انا ما بغيت نزيد لها والو باش الشكل تاعها يكون هكا واضح. بعد تدخلوهم في الكوشه على حسب كل واحد والفرن تاعو. انا ما داولش بزاف الوقت لان الكوشه تاعي كانت شويه حاميه. بعد ما ندخلوهم الكوشه يطيبوا ونتحصلوا على هذا الشكل كما راكم تلاحظوا، شكل تاعي شاهي بزاف. يعني جاش ما شاء الله العجينه طريه بالبزاف. لازم تجربوا هذه الوصفه، ننصحكم بها. لو كان نحل لكم وحده وتشوفوها كيفاش تجي من الداخل. عجينه تاعها تجي طريه كالقطن، يعني ريشه ما تحسوش كاع بيها. نفتح لكم وحده تشوفوها، شوفوا كيفاش تجي من الداخل، يعني حاجه ما شاء الله عفوا. نتمنى منكم تجربوا هذه الوصفه وان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبتكم مسيتوها ما تنسوش ترسلوا لي تطبيقاتكم في الموقع عفوا في الصفحه تاعي على الانستغرام ولا تانيك في الفيسبوك. راني نحط لكم الروابط تحت صندوق الوصف، يعني ما عليكم غير تدخلوا في عنوان الفيديو ويخرج لكم المقادير وكل شيء مع بعض. نتلاقى في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.